هانتي اختي نعاود لك بحال الخرافه. جمعت باليزتي اختي وكنت غاده لداك الشان بلا شان، نشجعوا وليداتنا ونجلسوا حتى حنا مع اشقائنا ونتعرفوا عليهم وناكلوا الشخشوخه والبخبوخه ونجيو في حالنا. قال لك عمي تبون بالعمل حطيتو فيها رجليكم، قلنا ما كاين باس. اشقاؤنا كاعيين هاد الايام راكم عارفين اخر تاع الشهر مرة كتجي اللعيبة واستفزازات وستفزوزه ما استفزوزه. المهم علينا قلنا ماشي مشكل، نشريو حتى حنا ملفاي باش حقنا ما يبقاش فينا، ونجلسوا اختي نتفرجوا في التلفازه. جلست اختي نتفرج في التلفازه، تبارك الله داكشي زين زين، ما نكذبوش على الله زين. وناضي اختي وانا نبدا نسمع سير سير سير، قلت لا حول ولا قوة الا بالله، واش هذيك سير ولا انا ودنيه شوية مفافين؟ لا يا اختي صدقات سير. قلت لك من المغاربة وصلوا لتما وانا ما فراسيش. لا ماشي المغاربة الخوت، سير تخنشلات وسير تخنشلات الاخوان، وسير تخنشلات وحنا دايرين عليهم 12 شاهد في قطر، والفضايح والشوهه والبلباله ومسخت الوالدين ووجه الطوبات ويخمنوا عيني فيه. وانتم واش حنا ساكنين لكم في داك الدماغ، وانتم ابدعوا الضحكة عباد الله دايرين في راسكم، ولا حول ولا قوة الا بالله. الطاجين طيرتوه، الكسكسو طيرتوه، السبع خنشلتوه، الجليج خونتوه، جبل توبقال طيرتوه. اش بقى تسير هذيك؟ شوف نقول لكم جوج الحوايج اشقاؤنا ولا غنشق شي واحد فيكم. انا من الاخر نقولها لكم، هذيك السير ترجعوها لماليها، ها من الاخر كلشي نسمحوا فيه الا السير. الا ما ناضتش الحرب على الصحراء تنوض على السير. انا كنقولها لكم من هنا اخواني واخواتي العرب والعربيات، ياك نتوما شاهدين بان السير صنع محلي مغربي ديال عمي الركراكي. والله يجدبوكم الكلب وما تفرقونا، وعطيونا التيسع يغبر لكم الشقف.